خذني. ابويا. اخ طلع بالغيوي صارت مو سوى له مشكلة. لا ابويا، لا ابويا. مبينة. لا ابويا. ابويا. انا عندي سالفة وارد اخذ رايك بيها. اخ ولك جا هو العدة سالفة يهرج الدنيا. لا ابويا، بس انا احسي هيش غوي. ايه مطرب. كان انت غير ما سامعني من اغني. بسك سالفة غنى لا تجيب على لسانك، لا وروح ابوي اكسر ضروسك واخليك كثرم، لا تعرف تغني ولا تعرف تاكل. لا ابويا وروح ابوك، انا سالفة الغنى بطلتها، بس شني انا عندي سالفة اذا ترخصني اقعد واقابلك حتى اقدر ابويا شني اخذ راحتي بالحكي. بالله قابلني واحكي. يلا. اقابلك؟ انا هم مقابلك. خليني نشوف. ويقول لك ابوي ما يتحكى، شو قال لي قابلني. يا رجال لك ولك. شكو غيرها؟ يا امي. ايه ايش قالت امك؟ يا هو يا هو مضيس خلقنا منك غيرها. شلون ولك؟ اي ما تخلينا نتقرب لك، نحس بحنانك، بعطفك، نريد نوصل لك ما نقدر من وراها. اي وداعتك انا دائما ابوي اقولها ابوي ترى خوش ابو، طيب، حبيب، وهي تقول لي يا هو عذيب، هذا ابو سميكة لا تامنوا له. اخ يا طلاب تسمعك. ولك يمه انت واخيك ما تقول لي شو جاكم؟ كل شي ما بينا يمه، كل شي ما بينا. جا هو ايش قال لكم؟ خايب هو لو حاكي نزق لك. ولك لا تدولبني، ولك احكي ايش بيك انت واخوك؟ ما مشي يمه ما مشي، قلت لاخوي هليل من كونك مالك نية تزوج انا اريد اخذ لي مرة وهو تسودن. هي هاي السالفة؟ اي والله هي هاي. وهسه انت واخوك تطالب على ياها تزوج قبل؟ هم داكم. جا ظني تظل من غير مرة. ولك هسه غدت لكم لعاية وحسكم يجيب التايه، عبالنا سمعانين شي صار بيكم شي، انتم على العرس يا يا مدمغي. ولا يمه لحقيني ولا يمه. لا يمه اظن ابوي تولى علي. شنو يمه؟ يمه يمه تولى فالي. لا زوجنا. لا ابوي، لا ابوي، لا ابوي، ابوي بطلت، ابوي بطلت، ابوي بدوي يمه لحقيني. يا ابوي شنو يا خلاص بسك خلاص، شنو بتولي لك عدو؟ ارد اقضي قضيان هالناموس تنس. ابوي ايش سوى هو؟ ايش سوى؟ اسألوه، روح اسألوه، سألوه ايش سوى؟ شنو؟ يريد يتزوج غير؟ إيه؟ حقه شنو؟ ولد وكبار وتعدى 20، ربابه بعد خلاص شم ثاني؟ اخ يا ابويا من تنويمي انا هم اريد يتزوج، بس سألوه المن رايد. المن رايد؟ قل لي المن رايد. ولك سقطل، ولك رايد فتنة بنت الشيخ عجاج. يا فلك طرك ولك يوم شو طيب؟ ايه عاونيني عليه. حل قامت عض امي. خلي ادري كلها. ايه دق عليه موجود. دق عليه. اي ويلي اي زوم على دنياك، زوم على دنياك، واشرب من زمانك مرر، زاد اللي ينولك خشب. سعد اخوي عليك. لا لا برويض الله يساعدك. السالفة واحد منكم يركب على المطي. تعال بالله، تعال تعال. انت يا هالدايد فوق ضيم المطي. بعد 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 انتم يا مالكم. بعد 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 قم يلا قم قم روح لهلك قم قم يلا قم. تعال تعال انت تعال تعال زوم على دنياك يلا واشرب من زمانك مرر، زاد اللي نولك خشن، احذر غصته لو مرر. لا يمشي جا غير يمشي ينشلع قلبي. خايب شمالك؟ احكي ابوك صار عليه شيء؟ لا. جا شمالك تراجف وحالتك حاله؟ ابوي تولى هلال دقاق واخاف يجي وراي. عليش؟ عود قلت اخذ لي مرة. يا فلك طرك، جا هليل شعليه؟ هليل لا يرضى يتزوج هسه ولا يخليني اشوف دربي. ليش على ابوي ما ادري ايش حسوي وياه، هل تولى دقاق؟ جا عذيب لا يرضى بنت تتزوج، لا زلمة شنو يريد يقعدكم قبال العمر كله. يما انا شوية على الاقل انا احلى واحد بهذا السلف كله. بوجهي لا تبكي عمت عيني ذبها. انت بهاي يمه صدقت، مال انت احلى واحد بالسلف. ايه من ليش؟ طالع على امك يا بعد امك يا يمه. فدوة. لا يمه ما بيدنا شيء، البت بنت شيوخ. عود ليش ابن الشيوخ ياخذ يا هجان وابن المدري شنهي ما ياخذ بالشيخ؟ هذا ظلم. خويا هليل انت شايف هالفتنه؟ لا. جا شلون تريد تتزوجها وانت ما شايفها؟ بالله طلعت موش حلوة. جا حتى لو وصيفه. شني غير بنت شيوخ انا اتبطر عليها، بنت شيوخ لزوم تطلع حلوة. خاب يما على كيفك وتهدى يما، احنا وين والشن قال وين، عمي لا تقلبها علينا. خويا هليل بنات السلف ترى ما خافرات، ولو نويت نخطب لك الاحلى من فتنة. شا شنو رايك؟ انا يو فتنة يو ما اريد، وحتى لو هذا بدير يتزوج قبلي ما يلوم الا روحه.